السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاملين ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جينا بفيديو جديد، واحد الكيكه مختلفة البنات، كيكة طبقات رائعة في المذاق وزوينه بزاف. على بركة الله ندوزو للمقادير. عندي 4 البيضات، كاس سنيده، كاس ديال الحليب، كاس مع مرش ديال الزيت، عندي 3 الخمارات والسكر فاني، وعندي الدقيق على حسب الخليط. كنحتاجو كذلك واحد المعلقة ديال الخل. هنا جبت بول درت فيه البيض وواحد الحامضه قشور ديالها قشرتها، وغنستعمل حتى العصير ديالها، وكنضيفوا السنيده على دفعات. هنا كنطلع في البيض هو الاول. ما تنساوش البنات قبيصه ديال الملحة ضروري باش كتعادل الذوق. كيف ما شفتوا وموضح في الفيديو كنبقى نضيفوا السكر على دفعات. انا هنا استعملت الطراب الكهربائي، ممكن تستعملوا الطراب اليدوي او كاس الخلاط ماشي مشكل. ضفت كذلك الحليب والزيت وطربت كل شيء مزيان مزيان. هنا كنحيد الخلاط الكهربائي وكنجيب غير الخلاط اليدوي. هنا البنات كنعصر ديك الحامضه، كنصفيوها باش ما يدوزوش لينا العظام ديالها. كنغربلو الدقيق البنات كيبقى على حسب الخليط. انا درت زلافه وزدت شوية على الزلافه، الزلافه كانت عامرة مزيان مزيان وزدت عليها شوية. والدقيق دائما كنبقاو حتى هو نضيفو على دفعات على حساب البيض واش كيتشرب، البيض واش كبير ولا صغير، ولا حساب الدقيق عاوتاني واش كيتشرب ولا لا. كنخلطو مزيان مزيان، كنتاكدوا ان الدقيق دخل في الخليط. كنبقاو نخلطو البنات كنحصلوا على واحد الخليط متجانس 100%، ما فيهش كويرات، وكنبقاو ملي كنهزوه كيهبط خط واحد ما تيتقطعش. هنا باش كتعرفوا راه القوام ديال الكيك هو هذاك هو القوام المطلوب. كتهزوا ال fouet بيديكم ولا باش كتخلطوا كتلقى كيهبط خط واحد، هذاك الخط كتشكلوا به رقم 8 وما تيهبطش معكم حتى كتكملوا. صافي هنايا درت على هذا الشكل هذا. شوفوا البنات غيبان لكم الخط، غتبان لكم رقم 8. هنا باش كتعرفوا راه القوام المطلوب هو هذاك. شفتوا؟ صافي هنا البنات ضفت الخمارات وكل شيء، وتا الاخير ضفت واحد المعلقة ديال الخل. الدور ديال الخل كيجيب الكيكه كيخليها تجي فتية وخفيفة. هنا البنات كنشد الخليط ديالي كنقسمو على 3، كنحاولوا نقسموه متساوي على حصص متساوية. على هذا الشكل. وغادي نجيب الطاوه ديالي اللي غندير فيها الخليط، كنكون دهناها بالزيت وبالدقيق، كنرشها بالدقيق وكنخلط فيها، كنفرغ فيها الزلافه الاولى وكندخلها الفران. كنقاد داك السطح مزيان ونخبطوه شوية وندخلها الفران. الفران البنات شاعله من الفوق ومن التحت على نار اللي مهيله بزاف. هنا غادي نجيبو الخليط اللي غادي نفرقو به الكيك. هاد الخليط البنات راه سحري سحري 100%، زوين الصراحة. نتوما البنات كتصايبوا فيه والريحه كتطلع معكم زوينة، الريحة كتشموها زوينة الصراحة. كتجيبوه هذاك ال confiture ديال الحلوى اللي كيكون جاري، وكتضيفوا معاه 2 معالق ديال الكاكاو. وكتضيفوا واحد شوية الماء باش تجريو به الخليط شوية. صافي كتخلطوا على هذا الشكل هذا، ريحته غزاله غزاله الصراحة. البنات الكيكه ما كتعطلش بزاف، دخلتوها même pas 6 دقائق كتكون موجودة. طلعوا عليها شوفوها الا طلعات وتحمرات من الفوق كتجبدوها. هيا البنات هنا جبدتها، هنا غادي نطفي الفران من التحت وغنخليه شاعل من الفوق. غادي ندهن السطح بهذاك الخليط اللي صيبنا على هذا الشكل هذا، كندهنوها مزيان مزيان. وكنفرغوا عليها الزلافه الثانية. هاد الكيكه البنات كيك الطفولة، كانوا كيديروا الامهات شحال هذا. المهم كنفرغوا بهذا الشكل هذا حتى كنغطيو الجناب كاملين، كنغطيو كلشي وكنعاودو ندخلوها الفران. ملي كندخلو الفران البنات كيف قلت لكم ما كتخليوش لتحت شاعل نهائيا، كطفيوه وكتخليو النار شاعله غير من فوقها ومنقوصه، وتخليوها طيب على المهل غير شوية حتى هي واحد 5 دقائق 6 دقائق تتكون موجودة محمرة. صافي كتقادوا لها السطح مزيان مزيان على داك الشكل بلا ما تخلطوا، غير كتقادوا تحاولوا تسرحوها وصافي. حتى هي تحمرات وطلعات، وكنديروا ما تبقى من الخليط وكنسرحوه. كتجي بنينه الصراحة، كتجي بنينه بزاف، كتجي طالعه وزوينه ومختلفة على الكيك العادية اللي كنبقاو نصايبو دائما. الا بغيتي تبدلي كديري بحال هكا، وممكن تقطعيها حتى les tranches، كتجي les tranches زوينين. هذه راه كمية كتصايب كمية وفيرة الصراحة. راه الطاوه عندي كبيرة تبارك الله، راه خرجت ليا تبارك الله 30 قطعه مربعات. حتى هي غادي مورا ما درت الطبقة ديال الشكلاط وال confiture ولا الكاكاو وال confiture كنسرحها مزيان وكندير فوق منها الطبقة الاخرى. كلشي موضح، كلشي ساهل وبسيط صراحة. وهذه البنات كتكون طالعه 100%، ما كتخافوش منها تطلع وتعاود تفش ليكم ولا لا، هذه كتطلع مزيانه، كتجي هي هذه في العلو ديالها. هنا البنات مورا ما طابت جبدتها دهنتها بشوية ال confiture اللي كان بقى، ودرت ليها انا الكوك من الفوق. ممكن ديروا لها اي حاجة بغيتو، كاوكاو concassé ولا تزينوها باش ما بغيتو. شوفوا البنات هنا، شوفوا الموس البنات كيفاش كيدخل كيبان كيفاش كيقطع، كتبان طرية بزاف وهشيشه الصراحة. كتجي طبقات زوينين، كيجيو باينين فيها، وحتى في المذاق كيجيو باينين. والعلو ديالها راه هو هذاك. كنتمنى البنات تجربوها، وكيف العادة اللي جرباتها ما تنساش خليها ليا في commentaire وعطيوني الاراء ديالكم. واللي شافت الفيديو ما تنساش تضغط على زر الاشتراك وتفعل الجرس باش يوصلها كل جديد، ونتمنى ان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد. الى اللقاء.